السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله معنا في الحلقة الثالثة من سلسلة حلقات الدراجات المعدلة. في الحلقة السابقة تكلمنا عن الخيارات اللي موجودة عندك، ونحن رحنا في هاي الحلقة للخيار الثاني. الخيار الثاني انك تطلب القطع منفصلة من شركات مختلفة وتبدأ تجميعها عندك. اول شغلة تسويها لما توصلك القطع تشيك عليها، هل هذه القطع سليمة وصلتك مثل ما طلبتها ام لا؟ فإذا كانت سليمة وكل القطع موجودة كان بها، وإذا كانت لا حاول تغيرها أو تطلب القطع المطلوبة منك. المرحلة الثانية وهي تعتبر أهم مرحلة في تعديل الدراجة أو تركيب الدراجة المعدلة إذا كنت سائر الخيار الثاني، ألا وهي مرحلة التركيب المبدئي. في التركيب المبدئي أنت بتبدأ بتركيب كل القطع أو 90% من الدراجة، والسبب في ذلك أن الدراجة لما تيجي في الخيار الثاني من شركات مختلفة ما تيجي كاملة، والقواعد ما تكون كلها جاهزة، فلازم تبدأ التركيب من عندك. مثلا إذا طالب الهيكل من شركة وطالب خزان الوقود من شركة، طبعا لازم تسوي قواعد الخزان الوقود. الفندر نفس الشيء لازم تسوي له قواعد. بعض علب التروس ممكن تيجي ب5 قواعد، ولكن الهيكل اللي واصلنك ل4 قواعد، فممكن لازم تسوي القاعدة الخامسة للعلبة التروس. لازم تتأكد أن ميزانية المحرك لعلبة التروس ميزانية صحيحة، لأن لأن الميزانية مو بأوكي بتشوف أن عندك مشاكل في التوصيل بين المحرك وبين علبة التروس. نفس الشيء بين علبة التروس التاير الخلفي لازم تسوي ميزانية. التاير نفسه ميزانيته في النص تكون، إذا حاب تضيف تشين تنشنر أو بيل تنشنر، هذا الوقت المناسب انك تبدا اشياء اللحام والقص، فهذه المرحله مهمه. هاي شغله. الشغله الثانيه، الهيكل ممكن يوصلك وانت ما تعرف شو كان وضعه او كيف كان تخزينه، هل كان سليم ام كان غير سليم. فهني انت لازم تتاكد انه ما في مكان صار فيه كروجن او حلا، ولازم تشير هذا الحلا قبل ما تبعثه لمحل الصبغ، وهذا الخيار انا اشوفه افضل. الا اذا تشوف ان في محل انت معتمد عليه وتثق فيه، هذا شيء ثاني، ولكن انا اشوف انك تسويه هنا وتبعثه عشان تتاكد ان الهيكل رايح في افضل حاله. السبب في ذلك ان ممكن هذه الشغله تسوي لك مشاكل بعد سنه سنتين مو في نفس الوقت. بتشوف ان الدراجه الصبغ قام يتقشر او اللون قام يتغير، كان فاتح قام يغمق، لان بدا التفاعل للصدى يظهر على الدراجه. الشغله الثالثه، سبب انك في التركيب المبدئي بتعرف كيف هو الشكل النهائي، تقريبا الشكل النهائي للدراجه، وحاب اذا تعدل عليها او تضيف عليها اي شيء، فهذا الوقت المناسب انك تسويه في التركيب المبدئي. مثل ما تشوفون هاي كانت الدراجه الزرقاء والهيكل الازرق، شلينا الصبغه عنه وبدينا ان شاء الله نجهز غرفه خاصه للصبغ عشان بس القناه وعشانكم انتم. وان شاء الله المرحله الجايه بتكون كيف نبدا صبغ الهيكل، اذا حد حاب يصبغ في البيت يعني كهوايه، ولكن الافضل انك تسووا المحل صبغ. وبنعطيكم فكره عن الصبغ وكيف نبدا الصبغ، وعندكم اذا اقتراحات او استفسارات كلمونا، والسلام.